توضاو غاسلين ومدوشين بانوا بعدا في ال écran. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله بغينا نشاركو معكم هاد السلعة مخلطه ومتنوعة، فيها سريولات، فيها اكياس، اثمنه مناسبة، واللي ما شريت تنزه، اللي ما شريت تنزه. حويجات 10 دراهم، 20 درهم، 30 درهم، صبيبطات مخلطين 600، 400، 1000 فرانك، جاكيطة 400 ريال، 600 ريال. كاينين يزور، كاينين قوامج، قميجة 10 دراهم، كاينين بياسات بحال هاد الميكينة، ها هي البيع ديالها 500 درهم، ميكينة مليحة ومريقلة، البيع ديالها 500 درهم، ميكينة ناضية. كاينة هاد المراية ديال النحاس حتى هي مراية الرخامة ديالها نحاس، ما فيها لا عيب لا والو. هاديك البيع ديالها 1000 درهم، 1000 درهم deux pièces ونحاس ماشي معدن. كاين ألعاب ديال الدراري الصغار حتى هما، كاينة 20 درهم، 30 درهم، 10 دراهم. المهم أثمنة مناسبة خويا، داكشي باش كيعرفونا الناس الحمد لله، فين ما السوق ولا في المحل ثمن مناسب. كاينين سريولات 30 درهم، سريولات صغار 10 دراهم، حويجات صغار 10 دراهم، 100 ريال. ايوا نتمنوا الله التوفيق للجميع، امين. كنتمناو ان شاء الله نزيدو لقدام ان شاء الله تبارك وتعالى. والله يسهل على الجميع، امين. يا الله مولانا سي احمد.